هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة هابي جيرل. هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. في هذا الفيديو حبيت نبارطاجي معكم المكياج اللي شريته اللي جاني cadeau. قبل ما نبداو هذا الفيديو ما تنسوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هذا الفيديو اللي تعم الفائدة. نبداو بهذا ال déodorant اللي جاتني cadeau، الريحة تاعها تهبل، القرعة magnifique، la couleur شابه بزاف، اسمها حياتي eau de toilette déodorant، ها 200 مليلتر، والله مليحة بزاف. كل ما نروح نشري les parfums ولا déodorant نلقى cadeau لحقني. voilà هذه هي، لحقنا les lingettes، ال goût تاعو flowers تاع الورد، مناديل مبلله، فيه 60 pièces، مليح بزاف، même الريحة تاعو magnifique. شريتو ب4000. وصلنا shampoing Dove، شريتها ب55,000، هاوليك le prix même ما نحيتوش. voilà الريحة تاعها تاني كيف كيف مليحة. هنايا حليتها، هذه هي، شريتها plusieurs fois mais من داك نبدل les shampoings، بصح هذه مليحة تردلك شعرك املس. voilà هذه هي. شريت معجون الاسنان dentifrice، voilà تاع المسواك. voilà عجبتني الريحة تاعها تاني مليحة، كل خطره نبدل. شريت الصغيرة هاد الخطرة، من داك الشيء كبيرة من داك الشيء صغيرة، l'essentiel الريحة تاعها مليحة بزاف. ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو la vidéo. شريت الماسكارا هذه جديدة، voilà تاع نور بيوتي، مليحة بزاف، سيتها كي وليت للدار وتطلع الرموش مليح. voilà كان عندي وحده شفتوها déjà هذيك la blanche، بصح خلصت، قلت نشري كيما هذه. je crois شريتها déjà والله ما شفيت est-ce que هذا النوع ولا يتشابهوا، بصح مليحة بزاف تطلع الرموش très très bien. هريتها ب45,000. هذه هي، هنايا حليتها ومعمره بالداخل parce que كي نروح نشري le mascara alors نلقاها فارغة شوية، alors هذه معمره بزاف. voilà هذه هي، ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. قلنا l'eyeliner ruby rose، هذا شريتو ب35,000، يطراسي très très bien. سييتو هنايا parce que كان محلول، شوفوا le plastique déjà فيه، دوكا اللي نحيتو باه نسيه معكم. voilà هذا هو، يطراسي très très bien. كانيتا ديلين ادورا. voilà هذا هو الفيديو تاع مشترياتي و les cadeaux اللي جاوني، نتمنى يعجبكم. ما تنساوش ديروا like و share و subscribe، وثاني بارطاجيو الفيديو يتعم الفائدة، و les commentaires و les j'aime، والمتابعة في كل مواقع الانستغرام والتيك توك وسناب شات. وشكرا على les abonnés اللي جاو جدد على هذه القناة، يعطيكم الصحة على المتابعة في التيك توك والانستغرام ثاني. ومن خلال هذا الفيديو راح تلقاو روابط القنوات التوعي المشاركة فضلا وليس امرا منكم، وتلقاو ثاني الانستغرام وسناب شات والتيك توك في الرابط في صندوق الوصف، والمتابعة فقط ليصلكم كل جديد والمشاركة. هذا هو المكياج، نتمنى يعجبكم. نتلاقاو في فيديوهات جديدة بحول الله. Bye à la prochaine vidéo.